عليكم اعزائي المشاهدين والمتابعين، حياكم الله واهلا وسهلا بكم. طبعا اليوم متواجدين في قضاء جبايش وبالتحديد من هور جبايش. اليوم اجينا الى الحجية ام كاظم. خلونا انا وياكم نتعرف على ام كاظم ونشوف شنو قصة ام كاظم وليش تسكن هذا الهور. حجية، السلام عليكم. شلونك؟ شو اخبارك؟ طبعا احنا اليوم سعيدين بشوفتك. هلا بكم كلنا. الله يحفظك ويسلمك. طبعا احنا شوية راح نحكي وياك ونسولف وياك. اهلا وسهلا. الله يعزك. نتمشى؟ نتمشى. الله يحفظك. هلا بك. حجي، يا ريت شوية اذا تحكي لنا عن الهور. الهور كان خاله بخيرات الله. اي. الهور كان هذا هسه من سنتين صار له. ما ادري، اي سنتين صار له من جملنا الماء. هذا كان كله خضار. انا اسيس باللي المشحوم منها حيشن وجاي اتنوع ببيتي، يا اهلي حيش، هاي هيج على بيتي، يا اهلي جدي، يا اهلي طبلي. ايش قد صار له يعني من شح الماء؟ صار شح الماء صار له سنتين هيك ثلاثة. سنتين ماكو ماي. اي ماكو، حتى الهور جف والله. هور جف السمكة قبل هاي وين؟ اي. هيك هسه وقت المكاين خمسة يرحن وخمسة يجن، خمسة يرحن وخمسة يجن. والله الصيايد هذا الناصوب وهذا الجهاز. زين حجية، انت بوحدك ساكنة هنا بالحور؟ اي وحدي وحدي. خلينا نتمشى شوية ونسولف اكثر. وحدي وحدي. بوحدك هنا ساكنة؟ وحدي. اها، ايش عجب يعني اهلك وين؟ اهلي موجودين بس كل من مرته وفروخه، ابوي وامه ماتوا. اي. من ماتوا امه وابوي فردت الضعوف، كل من مرته وفروخه. كل مرة على راسه. على راسه، هاي يقولوا لي تعال قعد ويانا، اقول لهم ما اقعد. انت بعد ما تقدرين. اي ما اقدر. ليش، شنو السبب اللي ما تعوفين هذا المكان؟ هذا المكان هذا الفرح، اشوف اللي هو منا يجيني منا يجيني منا. انا اروح هسه ايام ليهم. اي. كون اجبر روحي بات الليلتين، كون جبر هيك يجبروني جبر. اها. اي كان قاعدة بالغرفة اقول بسجن قاعدة. زين ام كاظم انت متزوجة؟ لا. ما متزوجة. ليش لقبتي بام كاظم؟ كاظم اخوي الصغير، صغير البذرة. اها. ربيته وامه تمرضت وربيته بعد تو يقعد، هم ما يقعد. اي. وربيته منا صار هسه زلمة، هو انا اسميه مو هو يسميني. الله. أي. زين يجيك هو يجيك؟ اي يجيني واروح ليهم. تتواصلين وياه. اي هو تو تزوج عنده منو صار. اها. والله. الله يخليك. هسه من اروح بيت تاعتهم الصيف. زين انت هنا شنو اللي عندك من حلال؟ آلات. اي. اي. قال لي هذا امك ابوي ذا بنسرك بالهور ما تردين الواجب. قلت له ما اريد الواجب. زين نفسيتي. اكو احد يوصلك يجيك غير اهلك؟ اي تجيني الناس كلها. اي. زميلي المصور تدخل لنا جوا تسولف؟ كلها تجيني الناس. اها. خلينا ندخل جوا حجي شوية، نريد تشرحي لنا عن الغرفة، عن المكان مالتك. ادخل مكاني وين الدجاجة تبي. زين حجي، شنو هاي الغرفة المسقف مالتها شنو؟ قصب. قصب. ايه. اها. هاي للنار. بس للنار؟ للنار وانام بيها انا، ما انام بذيك الغرفة. عندك غرفة يعني بلوك لو شنو؟ ايه بلوك، هاي بلوك. ايه. السنة سقفتها بسندويشات. اها. إيه. بس اكثر شيء يعني انت هنا تنام؟ ايه انا هنا من ما بيها غريضات ذيك الغرفة. ايه. مرار هذا اخوي عسكري. مرار يروح 7 ايام 7 ايام، لا اجى من هناك يجي يساعدني. يمر عليك. يمر علي يجي همي، لا بات عندي بات. زين الكهرباء مالتك شلون؟ انا اشوف هسه حاليا اكو فد وايرات وقلوبات. هاي مولد. مولد عندك؟ اي مولد. اي زين شغلين. اي شغل. اها. والله كلها بتظل بس 6 ل 7. تنامين. إيه. على وقت. إيه على الصبح بيا ساعة تقعدين؟ الصبح اقعد من وقت، اقعد من 2 بعد ما انام من هنا للصلاة لل5:30. 5:30 بالليل. اي بالليل النوم معدل. من وراء 5:30. اي. اقعد النوبة وجلي نار. خوش. ومن بعدين النار النوبة اروح انا احط العلف للدواب ولا جن الثورة ربطهن. اي. والنوبه علفهن، عندي جاموسات 2 يحلبن. زين الحلال شنو اللي عندك موجود؟ جاموس. جاموسات. اي. بس. بس. زين مثل هوايش؟ لا ما عندي، لا هوايش كل شيء ما عندي. ها ماكو. والله بس جاموسات ونهبات نهيبه. صدق؟ والله كان ما. زين هسه منين تنطينهن اكل؟ شلون تنطينهن؟ نتمشى عليهن نروح نشوفهن؟ وين هن بالهور؟ بعيدات؟ اي. والله هذا دون اللي جاموس اللي العلفه. ايه. بعد شوية يجي كنا نصير يعني بحتهن يرجعن. اي وحتهن كنا نصير على اثباتها. ايه. اربطها. نروح نشوف هذا المكان شنو. هذا مكان العلف. ها هنا تعلفين هنا يجي. احط العلف هنا وهنا، هاي ثبتان هنا هاي. هاي قبل يوم جيتني شيطه خاله هذا كله دبني. بس هسه مرة كيت بعد ما بيها حيل. يعني هذا المكان هنا اللي يجن هنا بيه. اي. اي. هذا الهن يعني باتن هنا؟ لا هذا مكان العلف، نحط بيه علف هذا. العلف مالهن هن برا يباتن. بس عندنا الفحل وحشاوي. اي. باتن ذاك يجاوب. نساعدك شوية. هذا هنا العلف مالتها. اي هاي هنا العلف مالتها. هسه احنا جاي نشوف اكو دجاج. اي دجاجات. اكو هذن شنو حجية هذن؟ انا طبعا اعرفهن، بس انا اريد شوية تشرحي لنا للمشاهد. سيفس. تجينا هنا حجية؟ هسه هذن الدجاجات. اي. هذا شو يسموه؟ وين؟ هذا. هذا قبج. قبج. اي. زميل المصور اذا تقدر تجيني تاخذ لي هذا، ها؟ ذاك السيفس. هذاك السيفس، هذاك معروف. ايه. بس اكو البعض يعني احتمال انه ما يعرف القبج. هذا قبج. هذا قبج. ايه. انا اشتريت من العام وكل شيء ما حصلت منه. اها. والله يقول سنة شو ما ادري بعد ما بيض ترى. بعد لحد الان ما بيضات؟ ما بيضات، ما هو بيض. هذا هم المكان. بعد شنو عندك يعني من الطيور؟ هذا بس هاي الطيور عندي بشوش غضيريه مالت هو بطوط. هذا. اها. ديوشه موجودات. كل شيء يعني موجود هنا. احنا جاي نشوف اكو ماي حاليا يعني. ماي بس بالاقرام خاله. بس. اي من ايام. ايه. من ايام غدا ما ينقطع الماي، غدا لك حمر فوق. نترس ماي ارو. شلون يجيك الماي الارو انت؟ انا كي يجيبون. يجيبوا لك هنا. اي نترس طنين ب 20,000. زين حجي اذا تمرضتي اذا شيء منو اللي ياخذك مثل الدكتور شلون؟ اروح هلا اقول لك مثل اخوي هذا العسكري يجي يظل مكاني. اي. انا اروح للطبيب. هو يروح يبقى يعني 7 ايام او اكثر، مو تمام؟ 7 راح اليوم، يروح يوم السبت للسبت يجي يلا يجي. يلا يجي. اي. زين مثل انت تريد تروحين تجيبين مسواق اكل مسواق دابر خاله من الواد. يجوك يعني انا كنت بجال الصيايد يوم كان السمك. اي. ما اشتري كل شيء ما اشتري. الله يجونك يعني. الصيايد هسه هذول مثل هذول الجدة، ما هو هسه انتم الصيايد هذول اللي جتوا. اي. مش اتفاق هذول؟ هم ما اخذوا بال من البارحة راحوا تربي. اي. اجوا شنو لعتهم ما جود يعطوني. حلو. خبز، طماطم، بصل، كل شيء لعتهم يعطوني، اوزع منها للوادي. يجيبوا لك. اي يعطوني، وبيهم يجيبوا لي مسواق من اهلهم من هناك وياهم. وقت رمضان الفلج ظال عندي اوزع منهم، هم يجيبون لي، بس انا فوق عميت عليهم ماكو ماي. ماكو ماي. اي الماي ماكو، السمكة راحت. صحيح. زين اكو ناس كان يعني ناس متواجدة. ام كاظم هسه خلينا انا وياك نصعد بالبلم. لا اي جاي اشوف نصعد بالبلم ونريد يعني على الشاط. انا جاي حاليا جاي اشوف ماي يعني زين بس مو كثرة، مو متكثر. لا ما يفيض الهور خالص. زين هذا تعال حجي اصعد هسه دير بالك تتعورين. لا ما تعور. على راحتك على راحتك. احنا نتعور، انت ما تتعور. لا دير بالك. انا انت تجربين بالهذا بالبلم؟ اي. والله دائما يعني طالعين؟ دائما انا كنت اسوق ماكينة. ماكينة؟ اي. وين هسه حاليا ما عندك شو ماكينة؟ مو شايلتها. شايلتها من هذا يعني تركبينها لها الماكينة؟ اي. اها. والله. زين تصيدين سمك حاليا كاظم؟ قبل اصيد سمك. قبل؟ اي. وهسه؟ هسه ما اصيد ماكو هاي بس ما يعني هسه هذا النهر او هذا الشط ما بي يعني سمك؟ ما بي. بس من هذا الزور نعم ما طول. زغير. اي هذا. طبعا اليوم احنا الكادر اللي ويانا مرافقنا وراح نطيح احنا شوي طبعا. لا ما نطيح ما نطيح. كاظم احنا اليوم قضيتنا بيد الله. لا ما نطيح. طبعا زميل المصور جاي يضحك ميت من الضحك. لا تخاف. زين ام كاظم هذول شنو هذول جيرانكم اليوم؟ اي جيران. يجونك؟ يجوني يساعدوني. هاي يساعدوك. اي. هسه جاي نشوف ذن الجواميس، هذن الك هن؟ لا هذا مش لي. ها مو لك. انت جواميسك حاليا وين؟ طالعات؟ طلعت. يروحن بعيدات لو قريب؟ لا قريبات. ها انت تروحين تجيبين هن؟ لا هن يجن. هن يجن بحت. هن يجن. زين ام كاظم هاي شلون الليل تخلصين لوحدك الوقت؟ بعد الله من فوق، الله مطيني اللهجة من فوق، من رب الصبر، مطيني الصبر من رب العالمين. سبحان الله. زين اكلك شلون هنا؟ لوحدي اسوي المقسوم اكلني. خوش. تجي وادم هاي مثل هسه تجي وادم تسوي غديات اتغدى وياها. اها. اي. الحمد لله. اي. طبعا ام كاظم كانت اليوم حلقة وياك جدا ممتعة وشكرا لك، شكرا على الله يحفظك ويسلمك، وان شاء الله احنا تكون لنا زيارة ثانية لك. هلا بك. الله يسلمك ويحفظك، تسلمين ام كاظم. احنا هسه نريد ننزل لا نطيح. في مسك الختام كنت انا وياكم في الاعداد احمد الياسري، الشكر الموصول لمن رافقني طول هذه الحلقة، انتظرونا في حلقات اخرى، في امان الله.